بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد غنتكلموا على لي كونستركتور. كنا قلنا من قبل انه فاش كنكريو ان اوبجي غنستعملوا هاد الطريقه هادي، كنديروا لو نون ديال لا كلاس، لو نون ديال لوبجي اللي باغي نكريي، وكندير نيو اليف. اذا لما كنستعملوا لو مو كلي نيو راه كنكونوا درنا لابيل لواحد لا ميثود سبيسيال سميتها الكونستركتور، هي هذه اللي اون روج هنا. درنا لابيل واحد الميثود، كتلاحظوا نتوما دايرين هاد لي بارونتيز، وقلنا بان لي بارونتيز في جافا خاصين بلي ميثود كيجيو من مور لو نون ديال لا ميثود. اذا هنا كيبان لكم بان درنا لابيل ديال واحد لا ميثود سميتها اليف. وشنو هو الغرض ديال الكونستركتور؟ شنو هو الغرض ديال لا ميثود؟ كنستعملوه باش انيسياليزيو لي فاريابل ديال لا كلاس. كرييتي اون كلاس ودرتي فيها دي فاريابل، فهاد لي فاريابل باش انيسياليزيوهم كنستعملو ما يسمى بالكونستركتور. وهاد الكونستركتور كنعيط ليه اون فوا كنكريي لوبجي. اون فوا كنكريي لوبجي اليف 1 راه كنعيط لهاد الكونستركتور. وغتقولوا لي راه حنا ما كرييناش هاد لا ميثود. لا ميثود الا بغيتي تستعملها خصك تكرييها. غتقول لي راه ما كرييناش منين جات؟ فغنقول لكم بانه غير كتكريي لا كلاس ديالك في الجافا كتكريي هاد الكونستركتور معاه باغ ديفو، ما تحتاجش انت تكريي، كيتكريا باغ ديفو. كتانيسياليزي فيه لي فاريابل ديال هاد لا كلاس. وباش نوضحوا هادشي غنمشي نكري في نيت بينز هاد لا كلاس اليف ونوضحوا هاد المسائل اللي شرحنا هنايا. دونك انا في نيت بينز وكريت ان بروجي جديد سميتو كور 20، وغنجي هنا وغندير كليك دروا نيو ونكري جافا كلاس ونسميها اليف. دير فينيش. ها هو كريا ليا لا كلاس ديالي. فغنجي داخل الكلاس وغنعطيه لي فاريابل اللي بغيت. هاد ليليف هذا اشنو بغيت لو نون ديالو غيكون دو تيب شين دو كاركتير، فغندير سترينغ نون بوان فيرغول، وغنحتاج لاج ديالو انت اج بوان فيرغول، وغنحتاج لو نيفو ديالو انت نيفو. انا اختاريت غير هادشي. يمكن لينا نزيدو لادريس لو تيليفون اكسيتيرا. pour simplifier les choses غنستعملو هاد لي تخوا فاريابل. غنمشي دابا لا كلاس مين ديالي وغنكريي لوبجي بالطريقه اللي قلنا. فغندير لو نون ديال لا كلاس اليف وندير لو نون ديال لوبجي اليف 1، ندير ايغال نيو اليف. هكا كنكون عيطت على الكونستركتور، وهكذا حنا كريينا لوبجي ديالنا اليف 1 و اون ميم طون عيطنا على هاد الكونستركتور اليف. فاين فوا كرييت هاد لوبجي راني كندير لابيل لو كونستركتور هذا اليف. وهاد الكونستركتور اشنو الدور ديالو؟ كيعطي لي فالور باغ ديفو لي 3 فاريابل اللي عندي هنا. فهاد نون وهاد اج وهاد نيفو كتلاحظوا انا هنا ما عطيتهمش دي فالور. هذا هو الدور ديال الكونستركتور، كيعطيهم دي فالور باغ ديفو. وباش نلقاو هاد لي فالور باغ ديفو غندير لا ميثود اللي كنت كندير من قبل. فكندير اليف 1 كندير لو نون ديال لوبجي وكندير بوين، فكيعرض عليا لي فاريابل اللي كاينين في هاد لوبجي. هانتوما كتلاحظوا ها هو عطاني اج نيفو نون، فنبدا بلو نون. وهذا بغيتو تعافيشه فغندير سيستم بوين اوت بوين برينت لين ونهز هادشي ونحطو هنايا. وغنكوبي هاد لا لين كونترول سي ونكوليها دو فوا كونترول في وهنايا ماشي لو نون هنا ندير لاج وهنايا ندير لو نيفو ونخدم البروغرام ديالي. كتلاحظوا ها هو عطاني نول 0 0. واش منين جاب هاد نول و 0 و 0؟ هنا قلنا الا ان اونتيي كرييتي لا فاريابل وما عطيتيش اون فالور هنا فاوتوماتيكمون جافا كيعطيه 0. اذا هذا كرييتو ما عطيتوش اون فالور ففيه 0. لا ميم شوز هذا كرييتو ما عطيتوش اون فالور ففيه 0. والسترينغ فاش كنكريوه وما عطيوش اون فالور كياخد نول. وهذه ماشي غير في سترينغ، كاع لي زوبجي الا كرييتي ان اوبجي وما انيسياليزيتيش لا فالور اللي كتكون فيه راه هي نول. اذا دابا في البدايه لما عرضت هاد لي 3 فاريابل فعطاني لي فالور باغ ديفو اللي دارهم فيه لو كونستركتور. هذا هو الغرض من لو كونستركتور، كيشد لي فالور لي فاريابل ديال لا كلاس وكيعطيهم دي فالور باغ ديفو. ولي فالور باغ ديفو هما هادو اللي بانوا هنا. ونجيو نوضحوا هادشي في واحد الشيما سامبل راني وجدت. كتلاحظوا هنا اون فوا كريينا لوبجي اليف 1 ها شنو كيطرا؟ كنعيط على الكونستركتور ديال هاد لوبجي هذا
كيشد لو نون وينيسياليزيه بنول ويشد لاج وينيسياليزيه بزيرو ويشد لو نيفو وينيسياليزيه بزيرو. اذا اون فوا كتكريي لوبجي هادشي كيطرا اوتوماتيكمون ما تحتاجش نتا ديرو، وهو هادشي اللي طرا باش عطاني هاد لي 3 فالور اللي درت هنايا. الوغ دابا اشنو ندير الا ما بغيتش هاد لي فالور يكونوا لي فالور باغ ديفو، بغيت انا نينيسياليزي هاد لاج و لو نون و لو نيفو. الوغ الا بغيت ندير هادشي ما كنستعملش لو كونستركتور باغ ديفو، لو كونستركتور اللي تكريا اوتوماتيكمون ما كنستعملوش، كنستعمل ان كونستركتور انا اللي كنكرييه في لا كلاس اليف. فكنجي هنايا وكنكريي الكونستركتور، والقواعد ديال الكرياسيون ديال الكونستركتور كندير بوبليك وكندير لو نون ديال لا كلاس هاكا كنكريي كونستركتور، وكنجي لداخل وكنينيسياليزي هاد لي 3 لا فاريابل. alors كندير لو نون par exemple égale هادي وندير لاج égale 12 وندير لو نيفو égale 6. فإلا جات لهنايا وخدمت لو ميم بروغرام غتلاحظوا ها هو عادي 12 6. اذا اون فوا عيطت على الكونستركتور هنايا فاوتوماتيكمون هاد نو اج و اليف راه فيهم لي فالور اللي كاينين في الكونستركتور هنايا. فلما درت هادشي اش طرا؟ نمشيو عاوتاني لو شيما ديالنا. الوغ اش كيطرا دابا؟ اون فوا كتكريي لوبجي اليف 1 كيشد لو نون كيعطيه لا فالور اللي كاينه في لو كونستركتور اللي هي عادي هادشي باش انيسياليزيتي في الكونستركتور. لاج كيعطيه 12 ولي نوفو كيعطيه 6، يعني هادشي في الكرياسيون ديال لوبجي كيتانيسياليزاو اوتوماتيكمون بهاد لي فالور هاد. ودابا نجيو لواحد الفقره اخرى وهي ان كونستركتور بارامتري. اش غندير؟ غنكريي واحد ليليف واحد لوبجي اليف. alors اليف نسمي اليف 2 وندير ايغالا نيو اليف. ايوا ولا بغيت دابا هاد ليليف 2 بغيت ما بغيتش يبقاو فيه هاد لي فالور باغ ديفو، هذا سي ان اوتر اليف الوغ وبغيت نعطيه لي فالور ديالو في لا كرياسيون حتى هو من البدايه. فغنستعمل ما يسمى بان كونستركتور افيك بارامتر. فغنجي هنايا بحال قلنا الكونستركتور سي اون ميثود ولا ميثود قلنا بان كياخذوا دي بارامتر. فغنجي هنايا وغنعطي لي بارامتر اللي بغيت اللي هما مثلا هاد الاليف سميتو جمال مثلا ولاج ديالو 11 و لو نيفو ديالو الخامس باغ اكزومبل. او كتلاحظوا هنا عطاني واحد ليرور. شنو هي ليرور؟ ليرور انه تعالوا نوقف فوق منه constructor elif in class elif cannot be applied to given types. يعني كتقول لي انت الكونستركتور معمرو بان سترينغ وان انت وان انت، والكونستركتور اللي عندك قلنا باغ ديفو ما كياخذش دي بارامتر. الكونستركتور اللي هنايا ها هو ما فيهش دي بارامتر. فاذا بغيتي تحل هذا الاشكال كتجي كتكري ان كونستركتور افيك بارامتر. فكدير بوبليك elif وهنايا string البارامتر الاول وندير n virgule int deuxième paramètre وندير a وندير int ne pour le niveau. غنحل لاكولات غنسد لاكولات. الا جيت دابا لهنا كتلاحظوا هاي ليغور مشات. علاش؟ لان ما كنتش داير كونستركتور متكون من 3 ديال لي بارامتر. لما درتو اوتوماتيكمون ليغور مشات هنايا. اش خصني دابا ندير هنايا؟ خصني ندير ليه هاد n نعطيه لو نون. غنجي ندير هنا لو نون كيساوي n. اشنو معنى هاد لا لين؟ معنى شد هاد لا فاريابل دو كلاس وانيسياليزيها بلا فالور اللي علقها هنا في الكونستركتور اللي هي جمال. لاحظتوا؟ الوغ شد لا فالور هذا كيمثل n. لاحظتوا هاد جمال هذا هو هاد لا فاريابل n هنا. كنقول ليه شد هاد n هذا وخزنو ليا في لو نون. وندير لا ميم شوز بالنسبه للاخرين. فاج غنخزن فيه لا فاريابل لا فالور اللي كاينه في a و نيفو غنخزن فيه لا فالور اللي كاينه في لا فاريابل ne. الوغ وهكذا نكون كرييت هذا اوتوماتيكمون. فإلا كوبيت هاد لي 3 لين كونترول سي كونترول في وغنجي هنا وغندير elif 2 elif 2 elif 2 ونخدم البروغرام. فكتلاحظوا ها هو افيشا ليا عالي 12 6 هادو لي فالور ديال لوبجي elif 1.
وافيشا ليا جمال 11 5 وهادو هما لي فالور ديال élève 2. اذا هنايا اشنو استعملت لو كونستركتور باغ ديفو في élève 1 اللي هو كونستركتور اللي كان مكريي مع لا كلاس اوتوماتيكمون. ولا بغيت انيسياليزي لي فالور بدوطخ فالور فكنستعمل لو كونستركتور باغ ديفو ونينيسياليزي فيه لي فالور اللي بغيت. الا بغيت نستعمل ان كونستركتور بارامتري يعني ندخل اوتوماتيكمون لي فالور اللي بغيت في الكونستركتور فخصني نجي نكريي ان كونستركتور بارامتري هو هذا. ها هو عطيتو 3 بارامتر. الا مثلا دابا عندي واحد ليليف بغيت نكريه ولكن غندخل ليه غير لو نون ديالو فغندير élève 3 égale new élève وندير هنا لو نون ديالو مثلا احمد بوان فيرغول. عاوتاني غيتسطاو يدير ليا اون ايرور. علاش؟ لان كنقول ليه خدم بان كونستركتور يلاه في ان بارامتر سترينغ وهذا واش عندنا في لا كلاس élève ما عندناش. اذا نكرييه غنجي نكوبي هادشي ونحيد داكشي غنحيد منو كونترول سي وغنحيد هاد انت غيبقى ليا غير سترينغ وهادو ما عندي ما ندير بهم. وإلا رجعت لاكلاس ديالي غتلاحظوا لي مشات. علاش؟ ما كانش هنا مكريي واحد الكونستركتور كياخذ ان سول بارامتر اون فوا كرييتو مشات ليا ليغور. فإلا جيت هنا ودرت لافيشاج ديال لو نون غنكوبي هاد لا لين كونترول سي وهنا ندير élève 3 وافيشيت لو نون ديالو غتلاحظوا غيافيشي ليا احمد هنايا. اذا انت وحسب شنو باغي من البروغرام. الا بغيتي مثلا بارفوا كتدخل غير لو نون ديال ليليف فغتحتاج ان كونستركتور بحال هذا. كنتمنى هادشي يكون واضح. واخر نقطه قبل ما نسد قبل ما نختم هذا الفيديو ان الكونستركتور ما كياخذش ان تيب دونفوا ولو حتى فويد. الكونستركتور اللي لاحظتو هنا ما كنديرش فيه ان تيب دونفوا. خص دير بوبليك ودير لو نون ديال لا كلاس لي بارونتيز. الا درتي هنا ان تيب دونفوا ما كيعتبروش كونستركتور. اش كيعتبروا اون ميثود عاديه فما كيبقاش ياخذوا بعين الاعتبار كانه كونستركتور فما غتبقاش تستافد من الخاصيات ديال الكونستركتور. فهذه خاصيه مهمه عقلوا عليها ما ديرش ان تيب دونفوا في لو كونستركتور. كنتمنى المسائل تكون واضحه ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.